اوكي بطق مني ابي سوالف بحر. طبعا كولكشن البحر مو عادي هالسنة، بكيني سوالف كذي تنقط على هذا، وايد اشياء حلوة. طبعا انا جنرال ما راح ادش على وايد صور. شوف هذيلون 3 قطع مع بعض وايد حلو، حبيت. شوفوا هذا المفتي طبعا دشوا وشوفوا احسن هذيل القطعتين، ابي هذا يهبل. كيف افترض ابي هذا اضيفه الى السلة يطلع لي، ابي السايز ارجع طق بس، يا اسوي تشيك اوت يا اكمل. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.